إذا أردت أن يوفقك الله تعالى لا تظن أن الله سيوفق الكسول، سيوفق الذي لا يعمل. الله يقول وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. المسألة متعلقة بسعيك أنت، بتعبك أنت، بمجاهدتك أنت. لا تنتظر أن ينزل التوفيق من السماء عليك هكذا وأنت نائم على فراشك، أن تتعلم علما وأنت نائم على فراشك، أن تزداد في الإيمان وتنال درجات الإيمان وأنت نائم على فراشك. لا بد من المجاهدة. ولهذا كما جاء في الحديث، والأشبه أنه من كلام بعض الصحابة رضي الله عنهم، قال إنما تنزل المعونة من الله بقدر المؤنة. الله تعالى ينزل عليك من المعونة بقدر ما تبذل أنت من المؤنة، بقدر ما تبذل أنت من مجاهدة نفسك. وهذا في كل الخيرات التي ينزلها الله على عبده. تريد الإخلاص، جاهد نفسك على العمل. تريد